السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ وحشتوني جدا. النهاردة انا عندي كحة جديدة جدا على صدري، فعملت عشبة انا بحبها جدا وبحسها احسن من اي دواء كحة بصراحة، علشان هي فعلا مهمة جدا، احسن من العلاج اللي بره، يعني احسن من اي علاج وعلى ضمانتي. فانا عملت ليا مثلا كوبايه، فحبيت اصور لكم الفيديو ده عشان اقول لكم عليه وعلى فوائده الكتيره جدا. العشبه اللي قدامكم دي هتستغربوها جدا، وممكن ناس يكونوا عارفينها وناس لسه. العشبة دي اسمها ورقة الجوافة. ورقة الجوافة دي حلوة جدا على فكرة، الصيدليات بيعملوا منها كبسولات وبيعملوا منها أدوية عشبة الجوافة، لأنها فعلا بتخفف الالتهابات، وبتخفف كمان اللي عندها سعال شديد جدا، واللي بتعاني من كحة الولادة، واللي عندها بلغم على صدرها جامد جدا، فبتخفف كتير قوي. فانا النهارده عملتها معاكم. معلش التليفون بيتهز عشان انا ماسكاه بايدي. العشبة دي حلوة جدا. عايز اقول لكم اي حد يكون بيشرب اي عشبة مفروض ما يحطش ليها اي سكر عادي، لانها مش بتنفع، لانها كده بتضرها مش بتنفعها. اللي عايز يستخدم اي محلى يستخدم سكر دايت يا عسل ابيض لاي عشبة عشان نقدر نستفيد بيها. فورقة الجوافة مهمة جدا وحلوة، بتخفف كتير جدا، وعلى فكرة بتعالج حاجات كتير تانية. بس انا حبيت اوضح لكم فكرة اللي عندها كحة عالية جدا، واللي عندها التهاب، واللي عندها في زورها فيروسات والكلام ده، هي كويسة جدا. آه الكوباية انا بشربه عن نفسي، انا بشرب اي حاجة، اي عشبة بشربها من غير سكر ومن غير حاجة علشان استفيد بيها اكتر. فانت لو هتحلي حلي مثلا بربع معلقة سكر، او عفوا سكر دايت يعني، او تحلي بعسل ابيض. انا دلوقتي هصب لكم ورق الجوافه. قبل ما اصبه لكم فعلا انا حطيت ورق الجوافه اللي قدامكم دوا. بتجيبي من عند العطار، بتاخدي شويه في ايدك كده، بتغسليهم كويس قوي من التراب والحاجه، وبتحطيهم في كوبايه ميه، كوبايتين ميه بيغلوا، بس بعد الغلي 10 دقايق بس، 10 دقايق ما تكتريش يعني، وبعد كده تشربيها بألف هنا. انا هصب لكم دلوقتي وهتشوفوا شكلها. هي على فكرة تشبه الشاي جدا في الشكل يعني. ايه، وطعمها على فكرة ريحتها حلوة، انا بتعجبني ريحتها. واللي مش مستحملها يشربها سادة من غير سكر، ممكن يحط لها سكر دايت، او يحليها بربع معلقة عسل ابيض او نص، ما يكونش محلى قوي عشان نقدر نستفيد بيها. تستخدموها مثلا 3 مرات في اليوم، للي عندها كحة شديدة جدا، واللي كحتها متوسطة ممكن تستخدمها مرتين في اليوم بس. ورقة الجوافة مهمة جدا، ياريت تستخدموها، وفعلا هتدعولي لانها حلوة جدا. عشان اقول لكم برضو الصيدليات والمراكز الادوية بيستخدموا ويعملوا منها كبسولات عشان العلاج بتاعها. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يجيلكوا كل جديد من فيديوهاتي. متشكرة، شكرا.